ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جينا لكم النهارده بفيديو جديد لينا. بصوا بقى، الواحد بصراحة زهق من الاكل وما كنتش عارفة اعمل غدا فقررت بقى بص في التلاجة لقيت الرنجة، قلت تعالى اما اعملك. بصوا بقى، الله بجد، مع سلطة رنجة وبطاطس مقلية والبطاريخ وبصل اخضر بقى وحاجة كده من الاخر. زي ما انتم شايفين كانت الرنجة عندي في الفريزر، طلعتها فكت شوية، ودي صاجة كده مخليها يعني تشوي الرنجة عندي. تمام، سخنت الصاجة ورحت حاطة الرنجة بقى بشويها. تمام كده زي ما انتم شايفين معايا. يا لهوي على الريحة. تمام، وطبعا دلوقتي قشرت بطاطس وهقليها. أكلة يا جماعة، بصوا من الآخر، مين فينا مش بيحبها؟ تمام كده بفرد البطاطس والرنجة اتشوت من الجنب، قلبتها على الجنب التاني، والبطاطس كده كمان معانا زي ما انتم شايفين بتتقلب. تمام كده، والرنجة بشويها. خلاص هنا البطاطس اتقلت معايا وخدت اللون والقرمشة الجميلة. هبتدي بقى ان انا اشيلها، والرنجة كمان خلصت معايا، وهبتدي ان انا دلوقتي بقى ان انا اقشرها واشيل منها الشوك. نحاول بقدر الامكان ان احنا نشيل منها الشوك الناعم بتاعها ده. تمام كده، انا بحب اتك عليها في الشوي شوية. هبتدي زي ما انتم شايفين كده بفصص الرنجة وبشيل منها الشوك على قد ما اقدر. تمام، وهنا البطاريخ بقى برضو بخليها في طبق لوحدها، يعني مش بحطها مع الرنجة. تمام زي ما انتم شايفين. هقشر بقى الرنجة اللي معايا كلها. اول حاجة هنعمل سلطة رنجة. هنا جبت الرنجة اللي انا شويتها وفصصتها وشلت منها الشوك كويس. هجيب بقى دلوقتي حاجات اللي سلطة الرنجة، اللي هي طماطم وفلفل بارد وحراق وبصل اخضر. تمام، تبقى طعمها حلو جدا. يبقى رنجة وفلفل بارد وحراق وطماطم وبصل اخضر. دلوقتي هعصر ليمون، عصير ليمونة كده او نص ليمونة حسب الكمية اللي معانا. بقى حطيت ليمون، وهحط تاني، هحط خل. تمام، وبعد كده هحط زيت. يبقى حطيت ليمون وخل وزيت. تمام كده، تمام كده. وهحط بقى معلقة او معلقتين كبيرة كده طحينة. وكله احلى سلطة رنجة، طعمها بيبقى تحفة جدا جدا جدا، يعني تبقى جميلة قوي. هقلب كله كويس كده مع بعض، وكده تبقى سلطة الرنجة تمام معايا. خلاص كده تمام. هحطها بقى في طبق التقديم زي ما انتم شايفين. بصوا شكلها جميل ازاي، الله على الجمال. هو ده الاكل اللي يفتح النفس بجد يعني. دلوقتي هعمل نوع تاني من الرنجة غير سلطة الرنجة. في بيحبوها سلطة وفي بيحبوها زي ما انا هعملها دلوقتي، اللي هي بجيب الرنجة زي ما انتم شايفين بعد ما شويتها. تمام، واحط عليها بقى فلفل بارد وحراق. وهنا بزود الفلفل الحراق شوية. تمام كده، يبقى رنجة وفلفل بارد وحراق، والفلفل هنا حراق زي ما انا قلت لكم. هحط برضو ليمون وزيت وخل، وتبقى بصوا تحفة جدا جدا جدا. انا حطيت الليمون، دلوقتي بحط الخل والزيت، وكده تبقى الرنجة تمام معانا. يبقى عملنا سلطة الرنجة وعملنا رنجة بالزيت والليمون.
والبطروخ برضو بتاع الرنجة هعملها بنفس الطريقة دي، هحط عليها برضو ليمون وخل وزيت. تمام كده، تمام كده. ايه رأيكم بقى في الشكل؟ تحفة جدا، بصوا الجمال. هجيب برضو طبق التقديم وهبتدي ان انا احط الرنجة فيها. وانا زي ما قلت لكم انا بحب احط في الرنجة اللي هي مش السلطة اللي انتوا شايفينها دي، الفلفل حراق شوية، دي بقى كل واحد وذوقه. بس كده بتبقى حراقة جميلة جدا، يعني ما الفلفل فيها بيبقى حار شوية، بيبقى طعمها تحفة جدا جدا يعني. تمام، وكده انا حضرت الغدا معانا. يبقى كده سلطة الرنجة، والرنجة اللي هي بالزيت والليمون والبطروخ، والعيش بقى البلدي بتاعنا المتسخن، والبطاطس، أكلة كده تحفة. رأيكم؟ والبصل الأخضر طبعا. وده كان فيديو النهاردة. لو فيديو النهاردة عجبكم، لايك وشير واشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. يا رب فيديوهاتنا تكون بتعجبكم. مستنيين تعليقاتكم